وكان في بيت أبي بكر بن عياش زاوية اسودت بكثرة اتكائه فيها وقراءته القرآن. لما احتضر رحمه الله جزعت أخت له فنهاها وقال: لقد ختمت القرآن في هذه الزاوية أكثر من 5000 مرة. ولهذا كان لهم من العلوم الكاملة والأخلاق الفاضلة والاعتقادات الصحيحة والعقول الرجيحة ما ليس لمن بعدهم، لأنهم عرفوا الدواء فأقبلوا عليه. فينبغي أن يكون المرء خاصة طالب العلم مستغنيا بالقرآن